بكرة بيخلص هالطابور، بدل اللتر تعب التور، على أرض الوطن المغدور. يا لاجئ اصحك تحتار، عما ينادي لك بشار، على ابنك غلوا البسكوتة، ميت ابنك 1000 موتة، بدهم على بلدك بالفوتة، ترشيهم بال100 دولار. يا لاجئ اصحك تحتار، يا لاجئ اصحك تحتار، حلمك صار تأمن غاز، تأمن خبز، تأمن كاز، حتعيش العمر معتاز، تبقى كل عمرك بالعار. يا لاجئ لا لا تحتار، عما ينادي لك بشار. هالحكومة هالغابية ساوت لك بطاقة ذكية، عالحديدة بدها هي تخليك معذب محتار. يا لاجئ اصحك تحتار، عما ينادي لك بشار. الهم كله تأمن خبزاتك، مع كهربتك مع مياتك، حطوا مراقب على حكياتك، وبشغلك وعلى باب الدار. يا لاجئ اصحك تحتار، عما ينادي لك بشار. يا لاجئ اصحك تحتار، سيارات الوف الوف، بالكازية صفوف صفوف، سيارات الوف الوف، بالكازية صفوف صفوف، قهرك صاير عالمكشوف، والسبب والله بشار. يا ثورة كيف بدي أراضيكي، حتى من ظلم بشار احمي أراضيكي.